كتسهر بزاف وكتفيق عيان، راه الحل ماشي في السحر، الحل في العادات ديالك قبل ما تنعس. اليوم غادي نقول لك كيفاش تحول الليلة ديالك من السهر والتعب للراحة والنعاس ذهبي. الجسم بحال الساعه، الا كل يوم كتنعس وكتفيق بلا توقيت عمره ما غادي يلقى الايقاع ديالو. اختار دائما واحد الوقت مناسب اللي تنعس فيه، واحد الوقت مناسب باش تفيق فيه، والتزم به وحتى في العطل. الضو اللي خارج من تليفونك راه كيضحك عليك، كيغري دماغك كيبقى فايق. ساعة قبل ما تنعس طفيه واستعمل وضعية الليل. واتاي والمشروبات الغازية كتخلي دماغك فايق حتى وانت في الفراش، حاول توقفهم مع العصر باش ما يفسدوش ليك النعاس. خلي البلاصة ديال النعاس ديالك باردة ومظلمه وهادئه، ويعني ما تخلي فيها حتى شي ضوء. هادشي علاش كتشوف شي ناس كيستعملوا ديك اللعبة ديال العينين باش ينعسوا مزيان. بهاد الطريقة دماغك غادي يعرف ان الوقت جا باش يرتاح. الرياضة كتخلي النوم احسن، ولكن الا لعبتي قبل ما تنعس بساعة راه العكس غادي يوقع. تسمع موسيقى هادئة او دير تمارين التنفس، خلي دماغك يبرد قبل ما يغمض عينيه.